الله أكبر كبر الحجاج. الله أكبر كبر الحجاج. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. نصلي ونسلم على نبينا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله وسلم عليه، وأسأل الله العظيم بأحب أسمائه إليه أن يعيننا وإياكم على فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن يغفر لنا ويرحمنا، وإذا أراد بقوم فتنة أن يقبضنا إليه غير مفتونين. كما نسأله عز وجل حبه وحب من يحبه، حب العمل الذي يقربنا من حبه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. نشكر أخوانا في مكتب الدعوة في أبها على حرصهم على مثل هذه المناشط المباركة، وهذه وقفة ولعل نعنون لها مناجاة بين عامين: عام مضى ودعناه، وعام نستقبله، ونسأل الله العظيم أن يجعل ما أودعناه في عامنا الماضي يبيض وجوهنا عند الله عز وجل. والحقيقة أننا ننسى، كما قال الله عز وجل: أحصاه الله ونسوه، يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا أحصاه الله ونسوه. كل شاردة وكل واردة في العام المنصرم مدونة. وأنا أوصي نفسي وإخواني بحسن النية والدعاء، أن من كان كذا فيه زلل أو فيه خطيئة أن يستغفر ويكثر من الاستغفار ويدعو الله عز وجل، فالله عز وجل كريم. ثم عليه أن يحرص على الحسنات وزيادة الحسنات، كما قال الله عز وجل: إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين. وصية نبينا صلى الله عليه وسلم يقول: وأتبع الحسنة السيئة الحسنة تمحوها. فنحرص على الحسنات. هذا لما مضى. هذه الوقفة أوجز فيها في عدة محاور. المحور الأول: لابد يا إخوان أن نعلم أن أعمارنا قصيرة بهذه الحقيقة التي بينها نبينا صلى الله عليه وسلم. قال عليه الصلاة والسلام: أعمار أمتي ما بين 60 إلى 70، وقليل من يتجاوز ذلك، كما قال صلى الله عليه وسلم. فأعمارنا قصيرة، ولو جئت في 60 هذا كم الأعمال الصالحة ستندهش أنها أعوام قصيرة. يعني يكلف المكلف بالتكليف الشرعي منذ أن يبلغ عمره 15 عاما. إذا بلغ 15 عاما بدأ التكليف الشرعي، معناته 15 سنة مضت أنها ليست في الحسبان، لم يكلف تكليف شرعي. لكن قد يكلف قبلها بخروج الماء المني بيقظة أو منام، هذا من علامات البلوغ، أو نبت شعر في القبل، أو خروج دم العذر عند المرأة، هذه قد تسبق 15. لكن في المجمل قلنا 15 عام هذه مضت. وكم من نسبة النوم عندنا؟ يعني معدل النوم عند المعتدل 8 ساعات، واليوم 24 ساعة، معناه ثلث اليوم نوم. هذا أقل معدل. بعضهم من الصلاة العافية ممكن النوم عنده بالساعات الطوال، لكن هذا أقل معدل. في 24 ساعة 8 ساعات، هذا معدل. معنات أن ثلث اليوم 6 ساعات 8 ساعات نوم. إذن كم ثلث 60؟ 20 سنة، معناته 20 سنة مضت في النوم. اجمع 20 مع 15 عاما، صار كم المجموع؟ المجموع 35 عام مضت، انتهت، ما بين نوم وما بين فترة قبل التكليف الشرعي. طيب أين طلعاتنا؟ وملا ابتلينا في هذا الزمن بالجوال، نسأل الله العفو والعافية. معنات من وقف يا أخوان مع نفسه وقفة وجد أن العمر قصير قصير جدا. إذن حري بنا أن نغتنم كل نفس لنا في هذه الحياة في طاعة الله. ومن كرم الله عز وجل بنا جعل لنا محطات إيمانية نتزود فيها، جعل لنا هذه الصلوات. قال: والصلاة إلى الصلاة مكفرة لما بينهما. فهذه عبادة اليوم نحرص عليها والله يا أحبتي. بل من حرص على صلاة الفجر كل يوم له في ميزانه خير من الدنيا وما عليها، كما قال صلى الله عليه وسلم: ركعتا الفجر خير من الدنيا وما عليها. فكونك في
العام المنصرم كنت تحافظ على سنة الفجر، معنات عندك في ميزانك خير من الدنيا وما عليها. طيب من حافظ على السنن الرواتب، يعني ركعتا الفجر، سنة الفجر ركعتان، 4 ركعات بعد أذان الظهر وقبل الصلاة، ركعتان بعد صلاة الظهر، ركعتان بعد المغرب، ركعتان بعد العشاء، 12 ركعة. طيب من حافظ عليها في العام المنصرم هنيئا له والله، مع 360 بيت في الجنة، كما قال صلى الله عليه وسلم: من صلى في يومه وليلته 12 ركعة بنى الله له بيتا في الجنة. إذن هذه فضيلة. كذلك رمضان، كذلك ليلة القدر، كذلك العشر الأول من ذي الحجة، هناك فرص نغتنمها أيها الأخيار. فأنت باغتنامك هذه الفرص مع محافظتك على هذا العمر تنال الخير بإذن الله. ثم الله عز وجل ذكرنا في سورة الفرقان قال: وجعلنا الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وراد شكورا. قال العلماء أو المفسرين: من فاته الخير بالليل فلا يفوته بالنهار، فاته بالنهار فلا يفوته بالليل. الشاهد ما ودي أطيل على إخواني، الأعمال كثيرة ويتزاحم، يعني تزاحم عندي والله في هذه الدقائق اليسيرة، لكن أنت موفق بإذن الله. فإذا وفقت لهذا الخير وأنت من الموفقين فاحرص يا رعاك الله فيما أختم به سلامة صدرك، لأن الشحناء والبغضاء تزيل الخير اللي تجمعه، كما قال عليه الصلاة والسلام: إياكم والحالقة، لا أقول حالقة الشعر، حالقة الدين، الشحناء والبغضاء. اعف أخي الكريم عمن ظلمك، عمن أخذ حقك، اجعل يعني نظرتك بعيدة، نظرتك إلى الثرى، عفوا نظرتك إلى الثريا ليس إلى الثرى. بعضهم نظرته عند رجوله، لا، اجعل نظرتك بعيدة ما عند الله عز وجل، وهذه التي تتعرضك في طريقك لا يا أخي الكريم، اجعل همتك ما عند الله عز وجل وأبشر بالخير. ثم كذلك احذر من قطيعة الرحم. لا يكون مثلا عام بعض الناس عام تلو عام تلو عام قاطع رحمه 3 سنوات 4 سنوات ولعنة الله عليه، هذا هو الخاسر. فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أسأل الله الذي لا إله إلا هو بحب أسمائه إليه أن يختم لنا العام المنصرم برضوانه، ونجعل العام الجديد عام خير ورفعة وعز للمسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، وأن يعينني وإياكم فيها على كل عمل صالح، وأن يوفق إخواننا في مكتب الدعوة وإخواننا في وزارة الشؤون الإسلامية على حرصهم على هذه المناشط. ونخص بالدعاء كذلك ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز حفظه الله ونائبه، نسأل الله أن يعينه وأن يسددهم لما فيه خير البلاد والعباد، ويرزقهم بطانة صالحة ناصحة. كما لا يعني أنسى أن أذكر نفسي وإخواني أن الدال على الخير كفاعله، يعني هذا المقطع رأيته انشره، فالدال على الخير كفاعله. جزا الله إخواننا في مكتب الدعوة خير الجزاء. سبحانك الله بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.